تستاهلين وشايفة كل الخير. قالوا لي زفوتش على واحد عنده، قالوا لميته ويورثك بالبيت بجيوبه يمكن ما يصير انخرده. قلت لهم الرجال اللي يجيب الماي شو الفايدة وما يعرف يشم ورده، خل مزهريته تفيق كان من الطين، هو السجن وانا الفجر وش نرده. انت الحبيب اللي ما يجيب لنا فلوس، بس الوقت ما يرحم اللي ما عندهم، مبيوع عموم الزوجة واهل الرفضوك، ردتك لكن صار الذهب صاحبهم، تتصور البيناتنا يعوض المال، وك على اعصاب مقابله ما احبهم.